صلاة وسلام على رسول الله. إلى جا سيدنا محمد، الله معجل علي. واخيرا البنات، واخيرا حنشوف الدنيا وهنهيص اليوم. المهم حنا خارجين فرحين ناشطين، غادي ندوزو واحد النهار واحد الليله خارجه على مدينتنا. المهم كيف ما عارفين انه بسبب الاوضاع الحاليه الموجوده، يعني المرض اللي منتشر في كافه دول العالم، فاحنا ما نقدروش نسافروا خارج الدوله، ولكن عندنا واحد الامكانيه هو اننا ندوزوا نهار ولا يومين يعني في منتجعات داخل الدوله، ولكن مع الاحتياطات اللازمه ضروري. فاليوم عفا علينا سيدي ربي، وغادي حتى حنا ندوزوا واحد الليله خارج المدينه. فين غاديين وشنو غادي نديرو وفين غادي ندوزو وشنو هادشي كامل غادي تشوفوه في الفيديو. داكشي علاش كنقول لكم خليكم في الفيديو من الاول حتى الاخر. احسن فيديو ممتع مشوق، غادي نضحكوا غادي نفرحوا اونصومبل، فما تزابيوش، خليكم ما تمشيو فين غادي يعجبكم الفيديو، انا متاكده 100%. بما اننا شادين طريق طويله يعني مدتها ساعه ونص، فبغيت نشارك معكم واحد اللقطات ديال الطريق، شوفوها معايا خليكم، ومن بعد نرجع لكم اكيد باش نشوفوا الاجواء اللي غادي نعيشوها اونصومبل، ماشي غير بوحدي.
والحمد لله على سلامتنا. وصلنا هذا المكان. هذا من اروع الاماكن اللي غاليه وعزيزه على قلبي بزاف بزاف، وكنفرح ملي كنجيو ليها. هو كيف ما شفتوا ماشي اوتيل، هو منتجع يعني عباره عن شاليهات صغيره، عن كبنوات صغيره. يعني تعتبر يعني كاوتيل، ولكن ماشي داك الاوتيل اللي كنعرفو، يعني مختلف شويه. المكان ديالو رائع، البحر ديالو اروع، الجو ديالو خطير، يعني كتحسي براسك انك خارج دولة الامارات. حرارة يعني ماشي بزاف بزاف، محتملة. هذاك الشيء علاش انا هذا المكان هذا كيعجبني، واروع حاجة فيه كتعجبني هي البحر ديالو. شوفوا، هي عبارة عن شاليهات يعني شاليهات صغيره. كتحطي الطوموبيل ديالك هنايا وكتدخلي مباشره. انا حاله مدرع الباب. المهم هذا هو، هذه هي الدخله. كتدخلي مباشره كتلقاي الحمام. نسدوا الباب بعدا الشمس. الكسيوه ديالي بلاتي نوريكم الكسيوه ديالي. المهم غادي نصورها لكم من بعد. خلينا نشوفوا الشالي. هو صغيور المهم، ولكن حنا كيعجبنا هاد البلاصه بزاف بزاف بزاف، كتعجبنا. طرعوا الحوايج ومشاو. هادو ديال عمر نفخهم ليه عاد نلحق عليهم. كلي جا صغيوره. اها ماريو صغيور. فوالا هاي الكسيوه غزاله صيفيه. احلى حاجه هي، لحظه، هذه هي احلى حاجه، احسن حاجه. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. توب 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 توب. عرفتي كنجلسوا هنايا في الليل جليسه غزاله مع البحر. صافي هذا هو الشومبر. المهم بغيت نقول لكم على هاد الحفاضات. انا ما كنديرش بومبيرس لولدي بصفه نهائيه. ملي كنديروا ليه عتي كيتسلخ مسكين، كيطيب كيطيب كيطيب. ولكن جبت ليه هذا ووتر بروف ديال البحر، ديال لابيسين، ديال هذا. ملي كتلبسوه لوليداتكم كي ضد الماء. يعني نورمال، يعني بالعاده ملي كيلبس الكوشه كنهبطوا للبحر ولا الماء كيولي الكوشه فيها 4 كيلو. هذه فحال ملي ما ملبساه حتى شي حاجه. هادشي علاش خديتو لي. اما انا راه ما كنستخدمش ليه بومبيرس، كياكلوا. جبت ليه هذه، وجبت ليه هذا تمساح كبير نوريه لكم. هادو اللعب ديال الرمله. هذا تمساح كبير تنفخو نوريه لكم. اللعب ديال الرمله. هذا الوايبس اللي كنمسح ليه فيه، الوايبس ديال الماء 99% ماء. علاش؟ حيت البشره ديالو حساسه بزاف، فالوايبس بصراحه كيقضي عليه. كوكو كوكو. المهم حطيت المكياج ديالي، لاستيكاتي. النص ديال عمر عاد يجيبوا ليه سميتو، عاد يجيبوا ليه قولوا معايا، عاد يجيبوا ليه ناموسيه ديالو، طيرموصه ديال الماء ولا غناء عليها. هذه دايره فيها الحليب. عطاتها لي اختي، الله يحفظك اختي كريمه، نفعاتني. كندير فيها كلشي، وملي كنكون خارجه يعني الطريق بعيده يومين 3 ايام كندير فيها الحليب. كاسكيطه العمر، ليكرون غزال واعر جابتو ليا لوس اختي من فرنسا. لا غناء عليه. هذا ما يعرفوا غير اللي متبعني من الاول، ولا يعرفوا كنخطاش. هذه البنات واحد السامسونات فيها واحد البيطه صغيره. الا بغينا المهم الا بغينا نسخنوا شي حاجه ولا هذا. اي فوالا هذه هي الشومبر. عطيتكم داكشي بالديتاي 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 بالديتاي. حتى من الحمام ها هو دخلته.
المهم البنات بالنسبه للكسيوه خديتها اللون ديالها صيفي صفيفر كيوت غزاله تعرفيت ياكم. خديت معاه هاد الشبشب هذا، عرفتي تحركت في رجليا باينه الحرقه ياك. المهم علينا هاد الشبشب هذا في الخضر، وخديت معاها هاد الصويك هذا الخضر والصفر كيجي واعر واعر واعر. ولو كيعجبوني الكسيوات بحال هكا خصوصا يعني في هذه الحراره كيجيو خفيفين زويونين وديال البحر وحتى ديال الخريجات علاش لا. المهم البنات نوريكم كاين حتى لي كابونو الكبار يعني اللي عندهم عائله كبيره بحال هذا الشكل هذا. المنظر خطير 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 يعني راحه نفسيه وتفويجه وتفجيجه. حنا كنقولوا تفويجه وكنقولوا تفجيجه. هادو واعرين، الواعر فيهم تقدي تشوي. شوفي ديري لك المجمر نوريكم المجامر. لا تبان لي شي مجمر باين، ونوري لكم هنا الوليدات كيلعبوا. خطير خطير خطير. شي واخا لي شومبغ من الداخل قدام شويه ماشي بحال لي زوطيل الاخرين ولكن واعر. انتيا كتجي هنايا ماشي باش تجلسي في الغرفه، خاصك تجي هنايا باش تفوجي تلعبي الوليدات. شتي هنايا هادو ها هو المجيمر. كاين ما كبر انا نوريهم لكم. خطير وحق الله، عرفتي راحه نفسيه خطيره. هانتوما هذا المجمر بحال هكا تا هو. واحلى حاجه فيه هو انك حدا يعني كتحطي طوموبيلتك حدا الشومبر. بغيتي تخيمي، بغيتي تجيبي معاك الخضره والبطاطا ومطيشه والبصله والدجاج واللحم، المهم راه حداه. شوف الراجل حاضي ليا القور، غنمشي نحييه عليه دروك. قولي جمع راسك حنيني. انا صيفت عليكم ضربت ليكم طلت لكم الوجه بليكم. 6 شهور وانا مطلصتيه في الماسكات ونشوطو. والله درت كيلو ديال ليكم وجمعت لكم شفينجه بحال العاده. هما راه عزيز عليه هاد المشيطه هادي، كتقولي عرفتي كتعجبيني ملي كديري شفينجه. هانتي الوالده في عز التصيفه ديالك شفينجه خاطر الوالده هادي، هاد الشفينجه هادي بخاطر الوالده. هذا لابيسين خاص غير بالبراش خاصي بالبعالك. واو واو واو، ما بغيتش نفزك شعري يلاه خاسره عليه 20 درهم ديال السيشوار. امك يمك. يا حليلي يا حليلوش يا حليلوش. برافو عمورة عموري. نفزك شعري هو زهله هز العلام. كنت معوله قلت ما غاديش نفزك شعري والو. ال 20 درهم مشات ديال الشيشوار. المهم ما علينا. هاتي البحر خطير خطير خطير. البحر بحال ديال المغرب، عرفتي ديك الرمله يعني ديال بصح بلاتي نوريكم. تخيلوا معايا الدريات الماء بارد قسما بالله درجه الحراره شي 40 ولا ما عرفت شحال. الماء بارد اول مره في الامارات بحال هكا. تخيلي معايا انت كتعومي هنا ملي كتدوري وجهك بحال هنا كتلقاي بحال هكا الجبال. عالم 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 يا ناري على العالم المميزات. نوريكم واحد عالم اخر عاوتاني. عرفتي وحق الله قسما بالله انه هاد البلاصه هذه من اجمل البلايص عندنا، يعني ممكن نجيو ليها 4 5 المرات
ونمشيو بلايص اخرين. ولكن ملي كنجيو ليها مره اخرى بحال اول مره كنجيو ليها. اخر مره جينا ليها ما كانش، كان هذا البيسين هذا كان مسدود، يعني دايرين ليه جدار. دابا حلوه على البحر مباشره وزادوا هذا ديال البعالك، ولا خطير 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 خطير. فعجبني بزاف هذا المنظر، بغيت نشاركه معكم. تخيلي دخلي لابيسين هنايا مباشره على البحر. هذا ما عرفتش علاش سادينو. المهم راكم عارفين مع هذا المرض وهذا كيديروا شويه الاحتياطات ديالهم والاحترازات ديالهم. يا ليالي يا ليالي يا ليالي. اجمل حاجه في هذا المكان هذا وكتعجبني بزاف هو هذا السوق هذا. هذا السوق فيه فواكه، فيه الكبال مشوي ومسلوق. عرفتي كتفكرني بدوك الخرجات اللي او التسافيرات اللي كنا كنسافروا في بلادنا ملي كنكونوا غاديين ليوسفيه. البير جديد، جديده، الزاويه. داكشي اش كيعجبني بحال هذا، كنتفكر اياماتنا، كتعجبني نوقف فيه، كتعجبني ناخذ فيه. دابا حنا جينا من الطريق ورانيه، ماشي من نفس الطريق اللي كان موالفين كنجيو فيها. وقلت لراجلي والو نمشيو ناخذوا منه شي حاجه نتعشاو بها واخا غد اللاحه. غزال غزال غزال، يعني اجواء زوينه في حقيقه. كتنساي راسك، كتنساي في البلاد اللي انت فيها، كتحسي براسك في واحد البلاصه اخرى. عمر عمر تعال تعال معي تعال. نهار جديد، الصباح هذا نضربوا واحد الكاس ديال القهوه وديك الساعه نبداو نهارنا. المهم مع الاسف البارح طفى ليا التليفون، كنت باغا نصور لكم يعني الاجواء في الليل كيفاش كتكون والسهره كيفاش كتكون في الليل، كتكون غزاله. ولكن مع الاسف طفى ليا التليفون، ما جبتش الشارج. الصباح نط ديماريت الطوموبيل ودرت سويت الشارجه غير شويه، راه عارفين الشارج ديال الطوموبيل راه ماشي هو الشارج ديال العادي. فتشارجا ليا شويه غير باش نقضي قبل ما نخرجوا. نصور لكم داك الشيء اللي بقى. يلا خليكم معايا. كتسمعوا زقه العصافير؟ كتسمعوها بحال اللي كنسمعها ولا لا؟ زقه العصافير فيقونا مع 7 الصباح بعد. ما مولفينش. لا كان شي دجاج مولفين يفيقنا في الصباح، ولكن العصافير بحال هكا ما مولفينش. شحال تزعللت بهاد الزعلوده البارح في الليل، بغيت غير نصور لكم وطفى ليا التليفون، خساره. هادشي الجو خطير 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 خطير، شي حاجه واو. الكور كيقراو الكتوبه، هما اللي كيعقلوا على التبحيره ديالو. حنايا ملي كنجيو للبحر حنا مخشيين في الماء تاخر. كنحللوا اختي الفلوس، كنحللوا الفلوس اوالي. حنايا نخسروا الفلوس باش نقراو الكتب، نخسروا الفلوس باش نتبحروا. ملي كنجيو حنا مخشيين في الماء نمشيو. ودابا تيان دابا تجيبيا. ولي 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 الرمله سخونه وانا دايره فيها واعره. خليت الصنداله في لتحت. ولا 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 العدا ولا عدا ولا عدا ولا عدا. لطيفه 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 على ضمن شحال سخونه. ولي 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 ولي
وانتهت رحلتنا لمدة ليلة كاملة، كانت من أجمل وأروع الرحلات بدون مبالغة. حاسة براسي ريفريش، يعني فريش فريش فريش، حاسة براسي وحدة جديدة، عندي واحد الطاقة إيجابية. داكشي علاش كتشوفوني كندوي بواحد الفرحة. دوزت عن جد، يعني نهار وليله فنين. شوفوا لي المنظر، شوفوا لي البحر الزرق كيفاش، شوفوا لي المنظر، تمنظروا ليا، راه بغيت نشارك معكم هذا المنظر. وختامها مسك البنات من رمال الصحراء القاحلة، أحييكم وأقول لكم فرجة ممتعة إن شاء الله. كنتمنى أن الفيديو يكون عجبكم وتكونوا فوجتوا معايا بحال اللي أنا فوجت. كنتمنى البنات اللي ما مشاركش تدخلوا تشارك دابا وتفعل زر الجرس إلا بغات تشوف فيديوهات جداد كنزلهم على القناة ديالي. كنبغيكم بزاف بزاف، وإن شاء الله الجاي أحسن والفيديوهات الجاية أروع. من قلب الإمارات أحييكم وأقول لكم أحبكم أحبكم أحبكم، ولكن لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس والكومنتات الحلوة. بسلامة عليكم.